شعب الدول تقولنا ما بيقبلوا الا ما يصير هيك، الا ما يصير هيك. ال 200 دولار خلي عم تعمل هيك. تفضلوا. شفتوا ال 200 دولار شو بتعمل؟ يا اخوات الشرموطة خليكن هيك، خليكن قاعدين بالبيوت. عم يقصوا علينا رصاص حي وخليكن قاعدين بالبيوت.